صينية حلويات تكفي 6 أفراد ما تعديش معاكم ال70 جنيه، بس إيه حدوتة. حل على البارد هنبدأ نحط فيها لتر من اللبن، بسم الله. واحدة واحدة وعلى الهادي يا زبادي. بعد كده رش فانيليا و4 معالق من الكاسترد. 1 2 هم 4 و4 معالق من السكر. 2 3 4 وكده كده السكر حسب الرغبة، وميكس رايق من اللي قلبك يحبه. أهم حاجة نجيب من الجناب عشان الكاسترد كله يدوب في اللبن، وأول ما كله يكون واحد هنطلع بيه على النار وإحنا بنقلب مع تقليب مستمر حوالي 5 دقايق. حدوتة مدلعكم. أنا شايف لحد دلوقتي إن الدنيا سهلة وبسيطة، وبعد 5 دقايق بصوا تقل معانا وبقى كريمة. وهو سخن بقى هنبدأ نحط مكعب زبدة. طبعا الزبدة من السخونية هتبدأ تسيح تماما، مفيش حلاوة كده. بصوا بقى القوام بتاعها عامل ازاي، كريمة. حدوتة أعمل لكم كريمة. وكده الكاسترد بتاعنا جاهز. نسيب الحلويات دي تبرد شوية على جنب. الله على الحلاوة. هنجيب صينية تدخل التلاجة أو بايركس أو أي حاجة موجودة عندك، كده كده أكلتك ودلعها. وهنجيب أي نوع بسكوت، كده كده المطبخ بتاعنا الأكلة بتاعتنا ومحدش له حاجة عندنا، الحاجة اللي تحبها هي اللي تعملها، اختار أي نوع عادي. ونبدأ نرص رص الجاتو يا بتوع البلاتو. كده 100 ونبدأ نحط أول طبقة من الكاسترد. بسم الله، واحدة واحدة. ونرجع نعمل طبقة تانية من البسكوت، ولو في قطع مكسرة ممكن نحطها في النص عادي. ونعمل طبقة تانية، ونفضل نكرر طبقات البسكوت لحد ما نخلص الكمية كلها. أيوه، كان نفسي يبقى صوتي حلو عشان أغني وأنا بعمل أكل. نغرقها بالكاسترد. هنسيبها بره حوالي نص ساعة الكاسترد يبرد، بعد كده هندخلها التلاجة حوالي ساعة ساعتين، وهوريها لكم بعد ما تطلع. وبعد ساعة الكاسترد مسك نفسه وبقى زي الفل. وعندي شوية ملفيه نبدأ نحطهم على الوش. كسر ما يهمكش. نبدأ نقطع بقى. الله على الحلاوة. حلويات سهلة وسريعة وأي حد يقدر يعملها. واو. كريمة. بسم الله. أنا خلصت طبق وأنا واقف بتكلم معاكم، وآكل الصغيرة دي كمان بالمرة.